بتعرفوا شغلة؟ دائما أهالينا بيخبرونا شغلات غريبة، بس على طول نحن ما بنقبل إنه نسمع كلامهم. في شغلات صح، في شغلات غلط. يعني مثلا الاحتفال صح، بس إني أرجع على البيت بعد ال11 غلط. تلبسي تنورة صح، بس تكون هالتنورة قصيرة غلط. إنك تحبي حدا صح، بس إنك تجرحي حدا من عيلتك أو تهربي من البيت غلط. الحب هو نقطة ضعفها، لكن عائلتها أهم شيء بحياتها. غموض الحب ابتداء السبت على زي ألوان.